بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات، مرحبا بكم، متتبعات الغاليات. اليوم ان شاء الله، فيديو خفيف، بغيت نوريكم طريقة تبطين البدعية او القندورة بطريقة سهلة وبسيطة للمبتدئات. البنات، انا هاد القندورة خيطتها 2.5 متر. نوريكم الطريقة كيف تبطنوها. شوفوا هنايا عندي les chutes، هاد الكتان مين فصلت يبقوا لكم les chutes. هنايا البنات راني فصلاتها على شكل V، وكما تبغوا، تبغي تفصليها على شكل دائري او carré تخدمي بنفس الطريقه. شوفوا البنات، هذا الكتان les chutes ها هو، حطيت فوقه البدعية تاعنا اللي راني مفصلتها على شكل V. هنايا البنات درت 4 سنتيمتر من فصلت ال V، درت 4 سنتيمتر باش نشكل ال V تاعنا. شوفوا الطريقة سهلة، الصورة واضحة. نمقصو. كاين اللي دير تبطين غير بال biais، نتوما تقدروا ديروا غير les chutes اللي يبقولكم. شوفوا هنايا نعينوا المنتصف ونحطوا الوجه مع الوجه ونقوموا بخياطة. هنايا زاير ب les épingles. شوفوا كيما هكا، ومن بعد نروحو نخيطوه. الطريقة راها واضحة. كي نخيطوه البنات نديرو قصات صغيرة ال V تاعنا كما راكم تلاحظوا، كما هكا نقلبو للداخل. شوفوا باش تجينا الخدمة نقية، ونحكموه نحدوه، لازم الحديد لازم. انا عندي هاد المكواه صغيرة تساعدني كما هكا في حاجات صغار، كما نقولوا كي نركب سفيفه ولا هكا ندير تبطين البدعية ولا، مساعدتني في الخدمة. شوفوا كما هكا تحدوا من الوراء ومن الامام كما هكا باش تجيكم la finition نقية وشابه. شوفوا هذه هي، تقدري تخدمي ب la vaseline، تركبي la vaseline وتحديه يلصق لك مع الكتان. انا هنايا ما كاش متوفر عندي. شوفوا البنات، هاد la guipure جابته لي الزبونه مع الكتان. انا من بغيت نركبه شوفوا ما بغاش يدور لي، كيما نقولوا غبني في الخدمة. اما اللي جاتني فكرة، قلعت هذيك الحافة اللي تجي من الفوق، هذه هي هذيك اللي تجي من الفوق، مقصتها عاد باه la guipure تاعي دار. هذه هي هذه اللي قلعتها. بغيت نمد لكم فكرة بالك تطيحوا فيها ولا. انا هذا تحت طلب الزبونه، هي جابت لي هذا الموديل، هي بغاته. هاد الزبونه يكون عندها هكا بين 60 عام هكا، بغات تحضر بها في الافراح، وما شاء الله خرجت لها روعه وخرجت على la taille تاعها ما شاء الله. بغيت نمد لكم هذا الموديل، تبغوا تخدموا لامهاتكم وتخدموا حتى ليكم، والله حاجة مستورة وحاجه شابه. خدمتها لها ب les manches طوال. شوفوا الطريقة تاع التركاب تاع la guipure راها ساهله، كيما تركبوا سفيفه تركبوا la guipure تاعكم. هذه هي الطريقة، ماشي حاجة واعرة. كما قلت لكم، كي قلعت هذيك الزيادة la guipure تاعي قاعد يدور وحده. هنا كملت، غادي نعاود له الخياطة كما هكا. شوفوا هنايا la finition، شوفوا كي تبان نقية. ما تنسونيش حباباتي بال like والاشتراك في القناة باه يوصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا. هنا غادي نكمل كاع la guipure تاعي نخيطه، ومن بعد نلاقي الامام مع الخلف ونركب les manches ونوريها لكم واجدة. شوفوا كي خرجت روعه. هاد la guipure كي جاي عريض يبان كالزدر راكي مركباته. شوف هذه هي البداية تاعنا او القندوره. شوفوا انا هنايا ركبت لها هاد les boules، هادو راهم ينباعوا بالميزان ويركبوا في الاله تاع الاله الضاغطه تاع les boules. شوفوا كي خرجت top، خرجت روعه، وفي لبستها تبان شابه بزاف. شوفوا تاني هنايا ركبت لها في les manches، خرجت صراحة رائعة، حتى الكتان شباب. هاد الكتان فيبران. الى هنا ناتي الى نهاية الفيديو، نتمنى يكون نال الاعجاب تاعكم، نتمنى تكونوا استفدتوا ولو بقليل. دمتم في رعاية الله وحفظه، الى اللقاء، الى فيديو لاحق ان شاء الله، مع السلامة.